شنو دخل المجالس الحسينية؟ دخلها كبير. المجالس الحسينية تركيزها الأساسي هي تثقيف الشباب وترجيعهم للإسلام المحمدي الأصيل، لأنه أهم شيء نسوي بالمجالس الحسينية، شوف ايش قد يشتغلون على الشباب، وشغل كارثي، الانحرافات هذول الفاشل ناس والبلوجرات والمنظمات باسم الإنساني، منظمات إنسانية، منظمات مساعدات، منظمات ثقافات، وحقوق الطفل وحقوق المرأة وحقوق الرجال وحقوق، وأغلب هاي المؤسسات المدينة مرتبطة بمخابرات أجنبية. يشتغلون 10 أشهر، يجي هاي الموسمين مال محرم وصفر، يجون الشباب يقعدون يريد يسمعون فد نصيحة من المجالس الحسينية، هاي تغيرهم. فاحنا كنا نستثمر هذا الموضوع، هاي المليارات اللي يصرفوها تيجي انت على الجاهز، يجي يقعد شاب يمك وجاهز، هو عنده خطين، خط فكري تريد تعطيه المعرفة وتعطيه الوعي، وخط آخر هو خط الدمعة، لأن الحسين سلام الله عليه اللي بقاه هو الدمعة غير الفكر، والدمعة الواعية، الدمعة اللي احنا ما نكذب على الناس، ما نجيب أساطر، تكون دمعة حقيقية نفهمه شنو مأساة الحسين.